السلام عليكم ومرحبا بكم دائما معايا. ايوا اليوم حبيت نقترح عليكم بعض الموديلات من عند الخياطة جامع فاطمة اللي كتواجد في مدينة الدار البيضاء، الشارع هو الدرعه، الزنقة 33، حي الالفة. المحل ديالها راه قريب للسبيطار الحسني، راه كدير لكم الارساليات. مرحبا بكم فين ما كنتو. خياطة جميع الملابس التقليدية والعصريه وكذلك حتى الرجال والعرايس والنفيسات. لاله نفيسة، حبيتي تكون عندك واحد اللبسه ديال ال clinique، واحد l'ensemble يكون غزال ومتول، فمرحبا بك عند الخياطة جامع فاطمة. بالنسبة للموديلات، نتوما شوفوا الموديل اللي حبيتو، هي راه كتقترح عليهم الموديلات ديال، كتقترح عليكم عفوا الموديلات ديالها، واي موديل جبتوه لها راه كتنزلوه بالتمام والكمال. فمرحبا بكم، وعن قريب ان شاء الله غندير لكم واحد ال live ونوريكم بعض الموديلات في العصري وكذلك حتى في الجلالب وفي التكاشط وفي القمصان. فمرحبا بكم دائما معايا. هاد الثوب ديال الخيط زوين بزاف بزاف. الى اللقاء.